وروحي أحرفي ولساني عربية حسبي بأنك منطقي وبياني عربية قلبي وروحي أحرفي. نتابع الجزء الثالث الأخير من حوارنا مع ضيفنا الأستاذ أبو صالح أنيس لقمان الندوي، ومع سؤال الأخت مريم سبعاوي والتي تناولت مسألة تغير اللغات وتطورها، وتسأل هل هذا يعد دليل ضعف؟ وهي كانت ترى وتظن أن اللغة العربية لغة ثابتة منذ قرون عديدة، يعني اعتمادا على أن اللغة العربية، يعني نحن نفهم لغة القرآن منذ ما يقرب من 15 قرنا، ونفهم الشعر الجاهلي وهو أبعد زمنا من ذلك. فما قولكم حول تساؤلها؟ اللغة كائن حي نام ينمو كأي كائن حي وينمو عضويا، وكل لغة وككل كائن حي فيها الثابت وفيها المتغير، وهذا القانون يسري على كل شيء في الكون. في جسدي كل شيء يتغير كل لحظة، كل خلية تنمو بشكل ما، تضعف، تذبل، فهذا هو الجانب المتغير. والجانب الثابت هو أني لا أفقد شعوري بهويتي، أني أنا أبو صالح، أنا أعرف من أنا رغم كل هذه التطورات والتغيرات على كائني الجسدي. فكذلك بهذا المثل نستطيع أن نفهم اللغة، فمن أتقن وعرف اللغة بشكله المبدئي الأساسي فأي تطور لاحق هو يستطيع يلاحق ويتابع هذا التطور. من أتقن المهارات الأربعة يستطيع أن يقرأ بهذه المفردة ما لم تتغير الهوية الأساسية للغة والحرف العربي. إذا نحن مثلا غيرنا الحرف العربي بهذا المعنى، إذا تغيرت اللغة مثل ما حصل في تركيا مثلا، كمال أتاتورك منذ 100 عام، حوالي 100 عام تقريبا، وغير اللغة التركية من الحرف العربي والفارسي إلى الحرف اللاتيني، فهذا قطع الصلة بتاتا بالماضي الكلاسيكي. الآن كل تراث الأدب التركي القديم لا يستطيع الجيل ما بعد أتاتورك أن يقرأ ويطلع عليه، لأنه لا يعرف هذه الأحرف التي كتبت بها. فاللغة العربية لم يحصل بها هذا، مثل هذا التغير. ومعظم اللغات، لا أظن أن ما عدا اللغة التركية، أنا لا أعرف لغة أخرى ممكن حصل هذا مع اللغات الأخرى، ولكن حسب علمي لم يحصل هذا في العصر الحديث إلا في اللغة التركية. فإذا لم تتغير الأحرف الأصلية لأي لغة والإنسان حتى في أتقن المهارات. نعم، أظن في طاجيكستان تغيرت من الرسم من الحرف العربي إلى غيره أيضا، هناك كثير. ممكن، نعم، ممكن أيام الاتحاد السوفيتي. نعم، إذا هم غيروا هذا فكل الأدب الكلاسيكي في هذا يصبح مثلا ل90% من الأجيال غير معروفة، يحتاجون إليها كما تقرأ هي هذه النقوش الحميرية والكتابات المصرية القديمة، هذه في الأهرامات مثلا. فبالنسبة للغة العربية لم يحصل هذا أبدا، ربما بفضل القرآن الكريم والسنة النبوية. الإسلام هو الذي أعتقد ثبت اللغة العربية مكانتها من حيث الشكل والحرف، ولكن اللغة من حيث محتواها ومفرداتها هي تطورت في كل مرحلة تاريخية. فاللغة في العصر العباسي، وهناك معجم تاريخي في الشارقة قيد الإنجاز تطلعون عليه، كيف أن المفردة العربية نفسها كلمة مشروع مثلا قد تستخدم في أيام الجاحظ وفي عصر ابن تيمية بمعنى. الآن مشروع نحن بمعنى بروجكت، هذا دخل منذ 100 عام تقريبا هذا المفهوم. نعم. كلمة مشروع ومشروعات ومشاريع. فهذا التطور لا يحول، لا يكون عائقا أمامي ما دمت أنا أقدر على قراءة اللغة العربية وكتابتها ومراجعة المعاجم الموجودة. أستطيع أن أعرف أن هذه المفردة كلمة مشروع
قد تطور معانيها، اكتسبت معنى جديدا هذه المفردة في الصحافة العربية واللغة العربية المعاصرة، ولها معنى غير الذي كان في الأدب الشرعي. وهذا حصل في كل اللغات أيضا. في اللغة مثلا نحن في كل المدارس هم يدرسون شكسبير. نعم. اللغة الأصلية لشكسبير قلما يفهم الطالب الآن. نعم. هي كلها لغة مطورة وما زالت تنسب إلى شكسبير. نعم. نعم. هناك مداخلة. اللغة العربية ليس باسم. نعم، هناك مداخلة من الأخت نوران الدحار تطلب المداخلة. تتفضل تطرح سؤالها. تفضلي. نعم، أولا دكتور أحمد، السلام عليكم ورحمة الله. هل تسمعونني جيدا؟ نعم، الصوت واضح. تفضلي. نعم، شكرا جزيلا على استضافة الأخ أبو صالح. نشكركم شكرا، لأننا يعني من أشد المعجبين به. يعني كان لديه مقطع صوتي أنا رأيته قبل 4 سنوات وما زلت إلى الآن أشاركه مع طلابي من الأجانب. يعني هو كان يقول فيه أنه كان دائما يتحدث مع أفراد الأسرة بالفصحى. مع أخته مثلا يقول لها أعطني كوبا من الماء، أو مثلا نعم، أو يقول مثلا يا أخي كسر ضلوعي ولا تكسر المنصوبة، هكذا. يعني أنا ما كنت أعرفه شخصيا بصراحة، ولكن أشكركم يعني شكرا جزيلا أنكم استضفتموه اليوم. عندي بعض الأسئلة له، يعني فقط سؤالين. السؤال الأول، يعني أرى أنكم أخي أبو صالح، يعني أستاذنا طبعا، أنتم من المتحيزون جدا للعربية الفصحى، وأيضا أنتم من الذين يتبنون المنهج التواصلي في تدريس الفصحى وتدريس العربية بشكل عام. فنحن نرى أنه مثلا العامية هي جزء لا يتجزأ من العربية. يعني أنا أقوم بتدريس العامية أيضا جنبا إلى جنب مع الفصحى، ودائما أدعو الطلاب لإتقان الاثنين معا. يعني ليس فقط الفصحى ولكن أيضا العامية، لأنه هي ليست يعني مختلفة تماما، هي ليست كائن جديد. يعني هي كل ما نستخدمه هي مستوى. نعم، هي يعني أحد مستويات اللغة العربية. يعني حتى الدكتور أحمد مختار عمر، وهو دكتور مشهور في جامعة القاهرة، يعني كلية دار العلوم، وله كتاب اسمه تاريخ اللغة العربية في مصر. وهو كان يتكلم في هذا الكتاب عن المؤثرات التي أثرت على عربية مصر، يعني العامية المصرية. وقال في هذا الكتاب أنه ما نستخدمه نحن في العامية المصرية، مثلا النطق، يعني تغيير التاء محل الثاء مثلا. هو قال في كتابه أنها أخذت من عرب خيبر مثلا. قال أيضا أن القاف، يعني صوت القاف والجيم، هو يعكس اتجاها بدويا كان موجودا في مثلا عند بعض القبائل العربية. مثلا الذال التي نقلبها أحيانا إلى دال أيضا هي أخذت من عرب بني ربيعة، إلى آخره من الأمثلة. حتى على مستوى النحوي، يعني مثلا عندما نقول، أنا كتبت بعض الملاحظات في النحو، عندما يعني نحذف النون في الأفعال الخمسة بدون ناصب ولا جازم، هذا جاء مثلا في الحديث النبوي كما تكونوا يولى عليكم مثلا. يعني هذا من أحد الأمثلة التي أعطاها الدكتور أحمد مختار عمر. أيضا على مستوى المفردات، هو قال مثلا كلمة امبارحة التي نستخدمها نحن بمعنى البارحة، نحن يعني أخذنا الأل هذه ووضعنا بدلا منها الميم، صوت الميم. وهذا أيضا في الحديث الشريف، يعني ليس من البر الصيام في السفر، وهو الأصل يعني ليس من البر الصيام في السفر. فيعني كل هذه الأمثلة هو أعطاها. لماذا أعطاها؟ لأنها يعني ما نستخدمه نحن في العامية الآن هو لا ينفصل، يعني ليس منفصلا تماما عن الفصحى، هو مستوى، هو أحد المستويات. لذلك يعني إذا نحن فعلا نتبنى المنهج التواصلي، لأنه مع الأسف في هذه الأيام كل الناس يعني في العالم العربي هم يتواصلون باللهجات، وهي اللهجات يعني هي لها أصل في الفصحى، هي ليست منفصلة عنها. يعني كل ما نستخدمه تقريبا، ليس كله طبعا، يعني بغض النظر عن ما أخذ من اللغات الأجنبية أو التأثيرات الأخرى الأجنبية، ولكن نحن عندنا يعني كل شيء له أصل عندنا في الفصحى. يعني من الذي نسأل مثلا كلمة معلش، هذه يعني لا عليك يا أخي، يعني ما عليه شيء مثلا، هذا هو الأصل. فيعني هكذا نشرح للطلاب. فيعني ما رأيكم في هذا؟ يعني ما رأيكم في مسألة تدريس العامية؟ هذا السؤال الأول. السؤال الثاني، أنتم من أستاذي ذكرتم الاختلاف، يعني مثلا عندما نتكلم عن مسألة تقسيم المستويات. نعم، مسألة تقسيم المستويات الأكاديمية. أنتم قلتم أنه علينا الأول دراسة الجنسية التي نتعامل معها. مثلا إذا أنا سأدرس العربية للأشخاص من اليابان،
علي أن أقسم بطريقة مختلفة. أنا ما فهمت هذا تماما، فيعني أرجو منكم التوضيح. وشكرا جزيلا على هذه الفرصة، يعني أنا أشعر بسعادة غامرة. شكرا جزيلا، جزاكم الله خيرا. عفوا، شكرا لك يا أستاذة نوران. سعيد أيضا جدا نعم، لك تعليق عليها أم أبدأ بحديث؟ أنا أشكر أستاذة نوران على المداخلة، وبالطبع يعني نتلقى إن شاء الله من حضرتك الإجابة، ونحاول أن تكفي هذه الجلسة لبقية الأسئلة إن شاء الله، فلذلك إن شاء الله. تفضل. والله بالنسبة لكلام الدكتور عمر مختار اسمه أعتقد، نعم، له لكن تقسيم المستويات، أعرف أنه كان عضو مجمع اللغة العربية، وله كتاب أنا والمجمع وكتب أخرى، والكتاب الذي ذكرته الأستاذة نوران، ونفس الكلام عند السعيد بدوي. يعني غالبا الدكتور السعيد بدوي هو الذي قسم المستويات: فصحى التراث، ثم فصحى العصر، ثم عامية الأميين وعامية المثقفين هكذا. نعم، يعني أيضا استعنت بهذا الكتاب في مداخلتي. يعني أيضا هناك دكتور إبراهيم أنيس، وعبد الصبور شاهين، وإبراهيم السامرائي، وآخرون تطرقوا إلى هذا الموضوع. وحجتهم عندي داحضة، بمعنى أن هذا الوضع لا يخص اللغة العربية. لماذا هم مصرين على هذا؟ كل لغة فيها لهجات، وهذه اللهجات إما متفرعة أو مشتقة من الفصحى، وحسب سواء القبائل أو مستوى تعليمي أو بدوي أو عامل في الهند يتكلم الأردو بطريقته، وهو كلام فصيح ونطقه ضعيف بشكل ما، ونحن نعتبره هكذا. لما هذا الإصرار على هذا؟ ثانيا، لماذا تعلمين اللهجات؟ من أين تعلم هذا سائق التاكسي اللغة العربية، اللهجة العربية المصرية، دون تعليمك أنت؟ من الشارع. لما الإصرار على تعليمه؟ فاللهجات أصلا لا تتعلم ولا تعلم، وإنما تكتسب. كل طفل يكتسب اللهجة ويكتسب اللغة. لو أنت تكلمتي مع أولادك الفصحى يتكلم ولدك الفصحى، لو أنت استعملت العامية هو يكتسب العامية، فهو اكتساب. هم يخلطون بين الاكتساب اللهجات وبين تعليم اللغة. ولكن عندما نتحدث نحن عن اللغة، فهذه اللغة الراقية، اللغة المنظمة، اللغة حسب القواعد التي هي أساس التفكير العلمي والمنطقي. التفكير المنطقي يتطلب لغة منطقية فيها الفاعل والمفعول في مكانهما. أنت تتحدثين عن علوم، ويجب أن تعرفي ما هو العامل وما هو المعمول، ما هذا العنصر يعمل شيء يحدث النتيجة. كذلك اللغة، أينشتاين هو كان يتكلم مع زوجته أو صديقه ربما لهجة من اللهجات الأمريكية، ولكن عندما يكتب عن نظرية النسبية هل هو يستخدم العامية؟ لا طبعا. مثال واحد، هم هؤلاء الخبراء دكتور أحمد مع احترامي لهم يعطونا ليس من بر الصيام في السفر. مثال واحد، هناك عشرات الآلاف من الأحاديث، أين البقية؟ أين البقية؟ ومن يدري أن هذه العبارة نطق بها الرسول صلى الله عليه وسلم؟ ممكن أن الراوي هو الذي نقل هذه الرواية هكذا. لأن الرواة هناك الرواية بالمعنى وليس الرواية باللفظ. فهذا اللفظ من يدري أنه جرى على لسان الرسول أم على لسان الراوي؟ قد يكون الراوي في سلسلة الرواة في السند هناك رجل من تلك القبيلة التي تحول الميم إلى الباء إلى ميم أو العكس، أو الكشكشة أو الطمطمانية وما إلى. أنا قرأت كل هذا الكلام، ولكني غير مقتنع، ليس غير مقتنع بهذه الحجة، هي واقع، ولكن هذا الواقع ليس واقعا استثنائيا مع اللغة العربية، هذا موجود في كل اللغات. اللهجات موجودة إلى اليوم، ولا يستطيع حتى القرآن لم يستطع أن يبيد كل اللهجات. اللهجات باقية بعد القرآن كما كانت قبل القرآن. فأنا كلامي أو حرصي على الفصحى والالتزام بها ليس معناها أني أريد إعدام اللهجات أو أحرم استخدامها، هذا لا يقدر عليه ولا نبي ولا القرآن استطاع. ولكن المشكلة أن طغيان اللهجات وتبريرها أكاديميا من قبل هؤلاء الخبراء جعل اللغة العربية الفصحى في الحضيض.
الآن الطلاب والأكاديميون يتكلمون العامية بحجة أنها من الفصحى. نعم. إذن أين الفصحى؟ هو داخل المسجد مثلا في بعض تفاصيل أحد الشيوخ وهو في مسجد الأزهر يقول وعلم آدم الأسماء كلها. شوفوا بربنا يغشش آدم. ما هذا الكلام؟ يقهم في هو يعقد تفسير القرآن أم يسهلها؟ ما هذا الكلام؟ لماذا يقول هذا وعلم آدم الأسماء كلها؟ كأنه بربنا شوفوا بربنا يغشش آدم عليه السلام. هذا إدخال كلمة تغشيش، وهذا هل أسهل تغشيش أم تيسير؟ أعطيني أي معليش أوكي معليش أو ما عليك شيء، أيهما أصح أو أيهما أسهل؟ أنا بالنسبة لي وبالنسبة لأي غير عربي ما عليك شيء هو أفضل وأسهل. شو بدك؟ هي أوضح، يعني هي أكثر وضوحا، يعني أكثر وضوحا وهو مستقر، لأنك أنت تقولين شو بدك، فلسطيني يقول شو بدك، أو مصري قد يقول إزيك، إزيك، أو غير ذلك. أنا كيف أفرض إزيك على شخص يسكن في الشارقة أو في العراق؟ هم لا يستخدمون هذا. فعندما نحن نتطرق إلى اللهجات، فاللهجات في بلد واحد، في مصر صعيدي له لهجة، وقاهري له لهجة، اسكندراني له لهجة، أليس كذلك؟ دمياطي له لهجة، منوفي له لهجة. فهم لماذا يشوشون على الدنيا؟ يجب أن يقروا نعم هذه لهجات نحترمها واستعملوها في الأسواق واستعملوها في الألعاب وفي المسارح في أي مكان، ولكن عندما يأتي نتطرق إلى أو نتناول الموضوع من ناحية تعزيز الفصحى، هدفها أن يكون تدون العلوم باللغة الفصيحة أم بالعامية؟ فصيحة. طبعا بالفصيحة. نعم. إذن فكيف تتعزز هذه الفصيحة؟ كيف خريج الثانوية وخريج الجامعة المصرية يستطيع أن يكتب عن الفلك، عن القمر، عن علوم المريخ، عن علوم الفضاء باللغة العربية ما لم يمارسها، ما لم يتقنها؟ إذا كان هؤلاء يبررون أن هذا معليش وهذه كله شيء يمشي وكلها من الفصحى، هو يضيع في هذه اللهجات ولا يستطيع أن يكتب عبارة بسيطة أو موضوعا مقالا بسيطا باللغة العربية الدقيقة الفصيحة الصحيحة. نعم. ثم هو يتهم اللغة العربية بأنها عاجزة عن مواكبة العلوم. هو عاجز. أو لا يتهم، هو العاجز. لا، هو اتهم بالفعل. لذلك لا توجد منشورات علمية راقية في الجامعات. وأغرب ما فيه، أنا لا أسمي هذا الشيء، هو كان وزيرا لإحدى الدول، وزير التربية والتعليم، له رسالة دكتوراه عن مستوى اللغة العربية، عن ضعف اللغة العربية ومهاراتها لدى طلاب المدرسة الابتدائية في بلده. رسالة جامعية دكتوراه، وهذه الرسالة هو كتبها باللغة الإنجليزية. أنا أثرت هذا التساؤل مباشرة أمامها، لا أعمم، لا أتحدث هنا، لا أشير إليه. وعندما ذكرت هذا الموضوع فكثيرون كان في مؤتمر دون ذكر الأسماء الشخصية، ولكن هناك آخرون قالوا إذا لم نحصل على الدكتوراه لم نكتب رسالة بالإنجليزية، ربما لا نحصل على الدكتوراه من الجامعة الفلانية. قلت خلاص أنا أستغني عن هذه الجامعة، أنا لا أريد دكتوراه من جامعة لا تقر اللغة العربية الفصحى كلغة للدكتوراه. أنا أرفض، لا أعطيها ولا فلسا واحد، ولا أحصل بالمجان على عشرات الشهادات دكتوراه. ضحوا بالدكتوراه. اللغة العربية في غنى. إذا كنتم غيورين ترفضون التحاق بجامعة لا تقبل رسالتكم الجامعية باللغة العربية الفصحى. فأنا مع احترامي لكل هذه الدراسات الراقية والآراء الخبراء، أنا فقط أقول لهم بكل بساطة يا أستاذي الفاضل، لغة الأردو فيها 150 لهجة، مع ذلك نحن نعتبرها أنها لا ترقى إلى مستوى لغة العلم والمنطق والفلسفة والعلم والتعليم. هذا هو كل كلام. أما بالنسبة للمستوى هذا أنا أقول لك مستويات أنت استفيدي من كل هذه الدراسات، مستوى المعايير الأوروبية ومعايير الآيلتس ومعايير التوفل العربي. هناك جهود جبارة في كل بلد، في كل دولة، وفي جامعة الدول العربية والآيسيسكو عملت، وكذلك مكتب الدول العربية، مكتب التربية العربي لدول الخليج، ومكتب الشارقة. كل هؤلاء بذلوا جهودا جبارة
في إعداد المعايير والمستويات. ألو؟ نعم معك. ولكن عندما أنت تأخذين هذا السفر النفيس والغالي من المستويات للغة العربية وأمامك طلاب تحتاجين إلى الاجتهاد، أنك كيف هذه الكتب وهذه الدراسات تتحدث عن شرائح طلابية معينة في بلد معين في كذا. فالتربية أو التعليم عملية يجب أن تكون مرنة تتأقلم مع يجب أن كما يقول المناطق علماء الكلام صير هيولة لكل صورة، هيولة المادة الهلامية والمادة التي تتقولب في أي قالب. أنت تحتاجين إلى أن تصبي هذه المعايير تنتقي منها ما يلائم الطلاب أمامك. قد يلائم 10% و20% و50%. فأنا ضد فرض هذه المعايير في كل مكان أو في كل مدرسة. فلا توجد هناك طريقة واحدة هي المثلى أو أفضل لكل حال. ليس هناك ما يسمى في الملابس fit for all size. هذا اللباس أو هذا الحذاء أو هذا القفاز يصلح لكل مقاس. لا، المعايير التعليمية أو المستويات التعليمية التربوية والمنهجية هي تحتاج إلى إعادة منهجة، إلى إعادة تطبيق أو تقنين أو تقعيد حسب الطلاب واحتياجاتهم الذين أنت تدرسين. نعم، هناك بعض الأسئلة وكثير من الأسئلة حضراتكم أجبتم عنها ضمنا، ومنها ما يتعلق باللغة الوسيطة واستخدام اللغة الوسيطة في التعليم، ولكن أنتم أشرتم في مدرستكم الليلية بأنكم ألزمتم المعلمين والطلاب باستخدام اللغة العربية لغة تحدث وخطاب، وبذلك فأنتم لا تحبذون استخدام أي لغة وسيطة في تعليم العربية، أن تعلم العربية بالعربية. وكذلك بالنسبة لوريثي اللغة، فربما حديثكم عن العامية أيضا يؤكد أنكم لا ترحبون أيضا باستخدام العامية في شرح العربية أو في تبسيطها كما يدعي البعض وكما يشير بعض الناس. هناك مداخلة أخرى أرجو أن تقدم مداخلتها باختصار وبإيجاز نظرا لضيق الوقت. الأخت علية فتحي المحروق، أظن أنني نطقت الاسم بطريقة صحيحة، إن استطعت أن تقدم بسرعة وإيجاز من فضلها. السلام عليكم، يعطيكم العافية، شكرا لهذا اللقاء الرائع. سؤالي الأول بكل إيجاز. اللغة العربية لغة رائعة، لكن هي بخير وبقوة ومعجزة، لكن مشكلتنا الآن نحن أبناء العربية من المحيط إلى الخليج يجدون صعوبة أو عدم رغبة في تعلم اللغة العربية، يجدوا أن اللغة الإنجليزية أو اللغات الأخرى أقرب إليهم. كيف نرسخ حب اللغة العربية ونجعل هويتنا اللغة العربية أساس في أفئدة ولسان وسلوكيات طلابنا؟ النقطة الثانية، لغتنا العربية لغة رائعة. بالنسبة للمناهج في الدول العربية، في بعض الدول مثل أي دولة بعضها يركز على مهاراتي القراءة والكتابة، بعضها على النحو إلى غير ذلك. لو طلب منا باختصار أنه نضع أسس عامة لجميع المناهج العربية في ترسيخ اللغة العربية، ما هي الخمس أسس الواجب إنه كل منهج في كل دولة عربية إنها تكون أساس لثبات مناهجها أو موجودة في المحتوى، لتكون المناهج رائعة وترسخ وتدعم لغتنا العربية؟ وشكرا. أستاذ أحمد ردوا عليها. بالنسبة للشق الأول من السؤال، وهو كيف نرسخ ونحبب اللغة العربية أو الهوية ونحافظ على الهوية العربية بتعزيز اللغة العربية وتحبيبها لدى الصغار أو الجيل، هو هذا سؤال عام وليس فقط الجيل بل الجميع بحاجة إليه. وأجبت في المداخلة التي قام بها الدكتور أحمد في البداية أن الحل لها بسيط، هو أنت كل شخص يحب اللغة العربية لا يتنازل عن العربية في أي مكان، انتهى الموضوع. ليس
أي حل ممكن غير هذا. أما الحلول الأخرى فهي خارج عن استطاعتي، أنا لا أستطيع أن أحكم بها أو أجلبها. هناك قرار، هناك غرامة، أشياء كثيرة ممكن أن نقترحها، ولكن في هذه العجالة أقول لك التزمي ولو سخروا منك ولو ضحكوا عليك، التزمي باللغة العربية الفصحى. انت ارفض الكلام سواء استقبالا أو إرسالا إلا باللغة العربية الفصحى. هذا يعزز حبها ومكانتها لدى على الأقل شخص واحد هو أنت وطفلك أو من حولك. فأنت أديت واجبك بالنسبة تجاه الهوية العربية وتعزيزها لغة وثقافة ودينا وأخلاقا. فلا بد لكل وطن، لكل أمة في أي مكان أن يلتزموا باللغة الوطنية واللغة الأم، باللغة القومية إذا هم كانوا غيورين عليها. فكل هذا الغزو اللغوي من الآن دخلت اللغة الإنجليزية والأجنبية. أنت إذا التزمت بهذا، مثلا أنا أدخل مؤسسات حكومية بالاستقبال، سيدة مواطنة موجودة what can I do for you، أنا أرفض، أنا ألزمها بكل أدب واحترام، الرجاء سليني باللغة العربية، أنا أكلمك باللغة العربية، سلمت عليك السلام عليكم ورحمة الله، how are you، لا تقولي how are you، هذا يمرضني هذا الكلام، وأنت عربية. إذا كان أجنبي يجلس هنا أسمح له وأرد عليه بالعربية وأقول له هذا بالعربية تعلمها أيضا بكل احترام لكل الثقافات. وأنا بنفسي كما قلت أعرف اللغة الإنجليزية والأردية والهندية وشيء من الفارسية وبعض المرهتية، ولكن في البلد العربي أتكلم ألزم نفسي أولا باللغة العربية، ثم أراعي الظروف، هل الجمهور المستهدف هم عرب أو أجانب، فعندها أستخدم لغة أخرى. بالنسبة للمناهج وما هي الأسس الخمسة، والله أنا أقدر جهود كل الدول العربية في تطوير المناهج المتواجدة متوفرة حاليا سواء في الإمارات أو في مصر أو في أي دولة أخرى التي استطعت الاطلاع عليها، هي أرقى بكثير مما أنا تعلمت عليه وأنا رأيته، لم يكن أصلا منهجا، فهناك وعي منهجي. ورغم ذلك أنا لا أتكل على المناهج كثيرا، مرة أخرى آتي إلى نفس الحل. الأساس الوحيد وليس 5 أسس لنجاح أي منهج هو مدى حرصك على هذه اللغة، دافعية، مدى التزامك بهذه اللغة. إذا أنت ملتزمة فمنهج فقير، منهج رديء، منهج أو بلا منهج، أنت تخترعين منهجك مثل ما أنا فعلت. أنا توقعت أني أرسلت للأستاذ أحمد بعض الصور. كنت هناك مناهج خطية كنت أجهزها كل أسبوع، ماذا أدرس طلابي هذا الأسبوع، وكل أسبوع حوالي 100 أو 150 مفردة أستخدمها في سياقات مختلفة أثناء حديثي معهم في التدريس وفي الكتابة وفي الشارع. كنت أخرج معهم وأتجول في المدينة، أذهب إلى السوق، وكما قلت في البداية أقف عند المزبلة وأقول لهم هذه زبالة، هذا ذباب، وهذا كذا، هكذا أعلمهم. فما كانت عندي أصلا كتب منهجية إطلاقا، فأنا استغنيت عن المناهج وسميت طريقتي التعليم المرتكز على الحياة بدل ما التعليم المرتكز على الكتاب. الكتاب هي فقط تعطيك، الكتب المنهجية تعطيك بوصلة تحدد لك أهدافا وبعض المهارات والأدوات والوسائل وما إلى ذلك. كيفية التطبيق يرجع لك وحسب الظروف ورهن الظروف. أنت أمام طلابك حرة في تطبيق هذا المنهج بطريقة لبقة ناجحة أو فاشلة، فلا تركزي كثيرا. هذا مضيعة للوقت أن نناقش، والوقت لا يسمح بذلك أيضا، أن نناقش طبيعة المستويات وأسسها وأهدافها وكيف يمكن تفعيلها. أنت إذا عندك حماس ووفاء للغة العربية وولاء وصدق الانتماء وصدق الاعتزاز بها والغيرة عليها، أنت تسدين كل خلل وكل فراغ وكل نقص بجهدك الخاص، واللغة العربية تكسب. أما لو وفرت كل وسائل الدنيا وينقصك هذا الشيء الوحيد وهو الالتزام باللغة العربية والاعتزاز بها
والحرص والغيرة عليها مهما كان الثمن، فكل الوسائل المطورة والمناهج المطورة لن تغني عنك وعن اللغة العربية شيئا. تمام. مداخلة أخرى بإيجاز من الأخت نورة ديدان، أرجو أن يعني توجز فيها، نظرا أنه بقيت 8 دقائق تقريبا على نهاية الجزء الثالث ولا نريد أن نضطر إلى جزء رابع. تفضلي أخت نورة سريعا من فضلك. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام ورحمة الله. حياك الله يا أبو صالح، وأنا سعيدة جدا بحضوري لهذه المحاضرة. كنت دوما أتساءل عن سيبويه، كيف استطاع هذا الفارسي أن يخوض غمار اللغة العربية ويفهم فيها ويبرع فيها ويقدم لها هذا المخزون الرائع من الكتب ومن الإضافات. دائما يحيرني كيف استطاع ذلك. دائما أتساءل ما الذي دفعه، ما العوامل التي دفعته، كيف استطاع أن ينجح. اليوم بحضوري محاضرتك تلقيت الإجابة، فشكرا لك. سأنتقل الآن إلى محور آخر ربما يهم من يسمع هذه المحاضرة جدا. هي تجربة فعلية خضتها حين كنت معلمة. كنت معلمة قبل 17 سنة 17 سنة. كنت أتكلم اللغة العربية الفصحى مع طالباتي في المرحلة. أنا أشكرك على هذا التدارك، هذا الاستدراك. نعم، هكذا المعلم يجب أن يكون. هذا ما أقصد به الوعي اللغوي والحس اللغوي والحساسية اللغوية. نعم. الفضل يعود بعد الله للدكتور رمضان الشيمي، كان يشجعنا في مجالس الفصحى على أن نتدارك ونتكلم ولا نخطئ. أعود إلى موضوع الأساسي. قبل 17 سنة كنت معلمة، كنت لا أتكلم إلا الفصحى مع الطالبة. أتتني شكاوى كثيرة من أولياء الأمور، تم الضغط علي، لكنني لم أستسلم. كانت بمرور الوقت الطالبة ترد علي بالفصحى ولا أكلمها إلا بالفصحى. حين أراها في أماكن خارج المدرسة، في الجمعية التعاونية، في السوق، في أماكن عامة، أيضا أكلمها بالفصحى وهي ترد علي بالفصحى. حين يأتي أولياء أمورها مثلا، لأن الشكاوى علي كانت كثيرة لهذا هذا الحديث باللغة العربية، حين يأتي أولياء الأمور ليتكلموا معي عند الأخصائية وتأتي الطالبة أتكلم بالفصحى. تخرج الطالبة. طيب، أريد أن أشير إلى نقطة يعني مهمة جدا في اللغة العربية. في مناهجنا في ذاك الوقت كانوا يحرصون على أن لا نستخدم كأدوات ربط في مواضيع التعبير إلا الواو ثم الفاء فقط. لم أستسلم، أدخلت أدوات ربط جديدة، لا سيما ناهيك فضلا عن كما. ما النتيجة؟ برعت الطالبات الإعدادي برعوا في توظيفها، لدرجة أن الاختبارات حين نصححها تصحيحا جماعيا كنا نرى أن نعرف أن هذه الطالبات طالبات أبلة نورة. لماذا؟ لأنهم يستخدمون هذه أدوات الربط فقط، ليست لاستدرار المدح لي، لا، لأن أؤكد أن الطالب يستطيع أن يتلقى ويتعلم. شكرا. طبعا يعني عليك نور الأستاذة نورة، وكلامك مسك الختام. أعتقد هو يؤكد أيضا تجربتي، وكما مثلما أكرر وأقول دائما أن التزامك بالفصحى رغم كل التحديات والسخريات ومحاولات تهميشك أو الضحك عليك، إذا التزمت بها سيكون له مردود قريب المدى وبعيد المدى، والطلاب يتذوقون اللغة ولو في البداية قد يجارونك من باب السخرية والمزاح، ولكن في النهاية عندما يرون منك الجد يلتزمون. واللغة لا تتعلم ولا تعلم إلا بهذه الطريقة، بهذه الطريقة. العامية واللهجات سهلة الاكتساب. لماذا؟ لأن اللغة يكتسبها أي شخص يستمع إليك، سائق التاكسي وصاحب البقالة وصاحب المحل والنادي والبائع في السوق. كل هؤلاء يتحاورون معك بالعامية بشكل من الأشكال، نحن نتحملها.
هم أيضا لا يتقنون هم يخلطون حتى العربية بلغة ببعض المفردات من عندهم، ثم العرب يجارونهم بنفس لغتهم. هم أيضا بدأوا يستخدمون جلدي وبند وما إلى ذلك، هذه المفردات الهندية. بدأ العرب يستخدمون كرك، شاي الكرك. هو بالنسبة هي عامية أردية، هي كلمة عامية بالأردو وبالهندي كرك، والآن أصبحت شعار تجاري لماكدونالد، شاي الكرك عندهم. بينما نحن مثلا المثقفون لا يستخدمون كلمة الكرك. قد يقولون سترونج. نعم، لقد سعدنا يعني سعادة بالغة بهذا الحوار، يعني ومن الممكن أن يعني يضيق الوقت بنا ويزيد لكي يكون يعني كافيا لهذا اللقاء معكم. في الختام يعني نشكر سعادة الأستاذ أبو صالح أنيس لقمان الندوي على هذا الحوار الماتع والطيب الذي يعني عرج بنا في جوانب كثيرة حول اللغة العربية وطرائق تدريسها وفنونها، وكيف نعتز بلغتنا، هذا الاعتزاز العظيم الذي يبث في لغتنا حياة فوق حياة. نشكر لجميع الحضور حضورهم، ونشكر للأستاذ أبو صالح أنيس لقمان هذه المداخلات وهذه الحوارات الثرية، وعلى وعد إن شاء الله أن نلتقي معكم في مواطن أخرى. وأستأذنكم قبل الختام أن أضيف بريدكم الإلكتروني حسب طلب كثير من الضيوف للتواصل معكم إن سمحتم، فسأضيف هذا في توليف الفيديو أو في المونتاج، أضيفه في ختام هذه اللقاءات إن شاء الله، وسائل التواصل بحضراتكم إن سمحتم بها. وبارك الله فيكم. شكرا لجميع الحضور وشكرا لكم، وأمسية سعيدة، وتصبحون جميعا على خير وفي أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام في أمان الله.